السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. لا تنسوا الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. اليوم جبت لكم وصفة لنعومة الأيدي. اليوم وخرنا على الكوزينة، على الطبخ شوية، نتهلاو في صحتنا، في الجمال تاع الأيدي. هنا عندي الفازلين ولا أي مرطب يكون عندكم، crème hydratante اللي يكون عندكم في الدار موجود ديروا. هنا عندي الفازلين. هذه الوصفة سريعة ومجربة مؤكدة 100%، لأني سييتها. شوفوا يديا كي ولاو رطبين. هنا عندي الفازلين، ناخذ كمية كبيرة تاع فازلين نديرها في يديا، نكثرو، ما نديروش نكثرو، نديرو بزاف، نحكو يدينا بلا فازلين. نديرو مليح، نديروها مليح، نطلوها مليح. درت كمية كبيرة. هذه فازلين naturelle، ما فيهاش الريحة. وهنايا عندي هاد القفازات، هادو les gants تاع jetables تاع ال pharmacie، تتباع عند ال pharmacie. وكاين هادوك جايين noirs تاني. حطوا هاد القفازات في يديكم من تكملوا الاواني وكلشي، صوالح الكوزينة، الفطور وكلشي، روحوا استرخوا، عطوا لعمركم وقت شوية. واحد ماشي غير الكوزينة. نديروا هاد القفازات نخلوهم ساعة، نديروهم ونخلوهم ساعة، ومن بعد نقلعوهم ونغسلوا بالصابون ونشفوا يدينا، وتشوفوا النتيجة فعاله 100%. ولا عندكم Exirel تاني، هذه مليحة بصح تباع غالية. هنايا عندي غير هاد la vaseline تتباع رخيصة، ديروها وتعطي نتيجة ولا اروع، وان شاء الله تجربوها. وهذه الوصفة فعاله 100%. وانا الوصفة اللي نمدها لكم اللي قلت نجربها، اللي ما تخرجش مليحة ما نعطيها لكمش، وان شاء الله تجربوها. والى الملتقى في تدبيره اخرى ان شاء الله.